ورحمة الله وبركاته يا أصدقائي، كيف حالكم وكيف يومكم؟ إن شاء الله إذا أنتم بخير وعلى خير، يومي أيضا بخير وعلى خير. يا أصدقائي، اليوم راح نلعب ماينكرافت. راح أعلمكم طرق صنع وحوش وشلون تصعد على اللاما. هسه راح نلعب أليكس. عالم ثاني و أني يعني ألعب مهكرة، يعني على مود الفيديوهات. يعني على مودكم، على مود لا يعني انقتل وارجع اعيد من جديد وانقتل وارجع اعيد من جديد، على مود الفيديو. انا يعني احب العب مهكرة بجهازي. فيا اصدقائي، هسه راح تبدا اللعبة. وهاي بدت ماينكرافت. طبعا يا شباب، انا كنت منزل مو الاصلية، بس هاي ترى الاصلية يعني. و ذاك الفيديو يعني القبل هاي، مش يعني تقدر تنزلها هي الاصلية اذا تنزلها، بس انا كنت منزلها مو الاصلية. خلينا نطير. اي فهسه يا اصدقائي راح اعلمكم طريقة صنع الوحوش. تحتاج الى الحجر ال iron او block of iron، خلي يعني خلي ال iron هيجي. شوفوا يا شباب، هسه اللي اشغلكم بهذا هيجي، هذا الشكل تخلوه بال iron. ماينكرافت تخلون ال iron هذا الشكل. يا شباب نروح ونختار نروح ونختار الجوسك وبو 1 2 3 boom. wow، مرحبا يا صديقي. طبعا هذا الوحش يدافع عنك، ما يقدر يقتلك حتى لو انت تضربه ما يضربك. صح يا شباب؟ يعني وحجري. اسمع صوت الحجر. هذا مو حديد، يعني هذا صوت الوحش. فيا أصدقائي راح نسوي وحش الثلج. لا، يا أخي ماذا تاني. وهسه يا أصدقاء راح أعتقد هذا، أعتقد لا. عموما اسحب عليه وحش الثلج، اسحب. هذا الوحش مثل ما قلت لكم الحجر ال iron، هذا الثلجي، هذا ال iron. هذا ال iron خلينا بس ما قلت لك. يا شباب انا انتظروني بالحلقات القادمة، راح اشوفكم طريق هذا الوحش. راح اشوفكم طريقة تحميل ماينكرافت من جوجل بلاي، ومجانا مجانا، فقط انتظروني بالحلقات القادمة. هاي الخرفان، خلي نصعد على خروف اذا يصير. مرحبا خروفي. ندور علامة. مرحبا خروفي. ما اقدر، يلا شوفه. خلينا نشوف هذا الخنزير حتى نصير راكب الخنزير بكلاش. Stop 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 stop. وقف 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 وقف. يا شباب، اوه صعدنا على الخنزير. اوقف، خلي شوف اكو مطرقة. يلا اكو سيف، ماكو مطرقة، اكو سيف. اها انا راكب الخنزير. ها ها. اي شنو ايش لك بيه؟ يلا المهم شباب، فتكم صعدت على الخنزير و اوه اعتقد شفت لامة هنا. ايه هي. ويا اصدقائي خلينا نبحث عن chest. هذا chest. مرحبا يا لاما. طبعا تطلع لك وقف chest. ويا أصدقائي راح يا شباب والله ما أعرف ليش ما تصير. إيه عبتني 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 عبتني. تطلع لكم الكتابة هنا. هاي الكتابة، هاي اتش تشاست. باعوا يا شباب، هاي شالت الصناديق. شو اختفت هاي يلا بالحلقات القادمة راح اشوفكم شلون تلونون اللاما. تحركي من هنا يا صديقتي، من هنا من هنا من هنا من هنا. ما تعمد يا شباب، بس ما اعرف ليش، ما اعرف ليش شلون اختفت هاي. بس يا شباب مثل ما تشوفون هي هسه شايلة صناديق، فخلينا ننزل نشوف ليش. نطلع. طبعا يا شباب احنا قناتنا جديدة، رجاء اذا هسه ما خليت لايك روح هسه وخلي لايك، واريد الدعم منكم. افلت بالعبس. يلا هسه انزل انزل. انا ابو صابر، ابو صابر. وهسه يا شباب راح اشوفكم شغلة جديدة كلش، فقط بتحديث هذا 111 او 1.1.1. طبعا يا شباب هذا العالم الجديد هيا صديقتي، هيا صديقتي اللعبة. طبعا يا شباب هاي منطقة خالية، يعني هذا اللي يريد يبني بيت راح اعلمكم الطريقة، بس بنهاية الفيديو لازم تتحملون نهاية الفيديو. خلينا نشوف نقدر نصعد على البقر. لا ما نقدر. اعتقد هذا ابو صابر، اي هذا ابو صابر. خلينا ناخذ سرج. هاي يا شباب معلومة مهمة، ترى ما تقدر تصعد على الحصان او على الدونكي اذا انت بيدك السرج، بس اذا غير شي تقدر. شوفوا يا شباب، بس هسه اصعد عادي. هسه حبنا، هسه نقدر نخليه للسرج. هسه يا اصدقائي افلت عبود افلت. طبعا يا شباب شوفوا هذا الخروف، هذا أنا أقدر ألونه، بس راح أشوفكم بالحلقات القادمة، فانتظرونا بالحلقة الجاية. أوه ذولاك 3 خرفان، خلينا نروح نركض. أركض أبا العبس. أوه دجاج. خلينا نشوف يا شباب نقدر. خلينا ننزل من فوق أبو صابر. نزل. بس لا قتلتك. وهسه يا شباب لهنا وصلت نهاية حلقتنا. طبعا خلي اصيد هاي الدجاجة بالقناص مالتي. باعوا من باعوا من بين اذان ابو صابر. افلت افلت. اي بي. باعوا باعوا يا شباب، باعوا باعوا باعوا. خلينا نخلي على التعيين اذان ابو صابر. ابو صابر ترى اذانك هواية هواية كبار. اي اي. وش دجاج شايله خرز. والى هنا وصلت نهاية حلقتنا يا شباب. لا تنسى اللايك والاشتراك. ارجو انكم تنطوني لايكاتكم يا شباب. راح انزل لكم بالحلقات القادمة اشياء على ماينكرافت جميلة جدا. ابو صابر يودعكم.